السلام عليكم، اهلا بكم وصفه رانيه ولميس مع الشيف خديجه. اليوم غنقدم لكم واحد السلطه ديال لي بات بلي فروي د مير. نحتاج المقادير التالي. اول شيء نحتاج واحد نص كيلو ديال المكرونيه بهذا النوع بوشون، وانتم هذاك اختيار، الا بقى شي نوع اخر ماشي مشكل. المهم نختار هذا النوع هذا بوشون. المهم تنخدو نص كيلو، تنشدو نسلقوه في شويه الماء والملح وشويه الزيت وتيبرد بحال هكا، عاد نحطوه باش نخلطو مع لاصاله ديالنا. تنحتاجو تقريبا شي ربعه ديال لافوكا صغيره بلديه، لافوكا هذه صغيره. تنحتاجو فلفله صغيره خضراء مقطعه، فلفله حمراء مقطعه، الكالامار 200 غرام والكروفيت 200 غرام. غادي نخلطوا هذا الخليط، عاد نمشيو نوجدوا لاصوص ديالنا اللي غادي يكون عندنا ان شاء الله غادي يرافق هذه لاصاله هذه على بركه الله. اول شيء نقطعوا لافوكا وكتسلنا. نشوفوا السلطه ديالنا سهله دغيا وجدات. ها هي دابا بقينا نوجدوا لاصوص ديالها ونرجع لكم ان شاء الله من بعد. دابا نصاوب ان شاء الله لاصوص اللي كنا غنختار نديرو بهم ديك لي بات ولا فروي د مير. بفواكه البحر غنحتاجو الربيع، شويه ربيع وراس ديال الثومه، تقريبا شي معلقه ديال الحامض ماشي بزاف، كاس ديال الكريم فريش ديال الطبخ، 4 الفرماجات عاديين، شويه الفرماج الاحمر. هذا اختياري، بغيتو ديرو ما بغيتوش ديروه. هذا المهم تيبقى اختيار الفرماج الاحمر، تيبقى اختياري. بغيتو ديروا هاد شويه تقريبا ما كاملاش حتى 50 غرام، بغيتو ديروها ديروها، ما بغيتوش ديروها ممكن ما ديروهاش. اول شيء غنشدو الفرماج وما نساوش الملح والبزار بيان سور.
صافي ها هو لاصوص ديالنا وجد. صافي انا غنمشيو للتقديم ديالنا الاخر. في اخر المطاف غنديروا الصلفه ديالنا ديال لاصوص لداخل، وتلقى الجناب دايم بهذا سميتو ديالها، وتنقدموها هكا بالصحه والشهيه. شهيه طيبه ان شاء الله، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. كما تشوفوا السلطه ديالنا ها هي وجدات. حطينا لاصوص الوسط صافي، تنحطوه هكا الضيوف ديالنا وشهيه طيبه. الى اللقاء ان شاء الله.